السلام عليكم اخوتي، لا تاخذونا على التقصير، صرنا كم نهار ما عم نصور. عنا اجر هي البناي عم يشتغلوا فيها بالعمار، يعني بس بدي اصور الفيديو ما راح تسمعوا، ما راح تفهموا مني شيء، لانه اليوم ها شوي الصوت اهدى، لانه عم صلحوا هاي البناي. الحمامات فلتناهن، حمامات خلطات العدان جوا. هلا انا هلا اعتمدت اصور هلا لانه بلشوا يجوا، لانه صار لهم اكثر من ربع ساعة جوا بالبلد. انا شايفهم بس بقى الكاميرا ما راح تجيبهم. هلا شوي ليجي يقربوا شوي راح تشوفون كنهاك اكيد. ها هلا بتشوفون على الضوء. هاليكم جايات دايرات وتشل لهون لعنا. هلا بينوان بينات بينات، لانه كانوا خلطات جوا بالبلد. اذا بتسمعوا صوت البناي، هاي ليكن الحمامات خلطات، ليكن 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 ما شاء الله ما بوقفوا. سمعانين اكيد صوت الكمبريسة شغالة بس اليوم شوي خفف الصوت، ما بنحسن بنصور. هاي الحمامات صار لهم اكثر من نص ساعة طايرات. اليوم تأخرت فلت لأنه تأخرنا بالشغل، فلتهم بال5 تقريبا. راح الحمام راح، ولا تأخذونا على التقصير، صرنا كم نهار ما عم نصور. راح الحمامات دخلوا لجوا. هالمرة حوقف التصوير لأنه رجعوا انداروا. عليكم جيات، عليكم جيات من بعيد. عليكم عليكم راحوا على البلد. هلا اضطر اوقف التصوير شوي لانه ما راح يبينون، لانه دخلوا على البلد والبلد جوا هيك عنا عتمه. عليكم الحمام رجعوا، رجعوا راحوا دخلوا. هاي صاير البناية بوتشي ما ببين تصوير. ليكن رايحات. بينوا. جيت لهون. ما شاء الله. هاي في شوف هنيك هيك يا جاي عليهم. شايفين يا شباب، شايفينه؟ ان شاء الله تطلع بتصوير كمان بيجي 50. ها جاي هون. حمامنا دخل لجوا. ها ركبت وراها، رجعت وراها. ان شاء الله تكون مبينة. ها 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 ليكم بدي خلطوا. يلا خلطوا. ما شاء الله. خلطوا ان شاء الله، خلطوا. ها خلطوا. اكيد ان شاء الله مبينة. خلطوا خلطوا خلطوا. شايفين يا شباب؟ راحوا سوا. حمام كلها بدخل على البلد. ما شاء الله بينات. إن شاء الله اليوم إذا في مسك عم نصور. الحمام راح لحق بعضه، كله لحق بعضه. ما شاء الله. قرب شوي. مبينات ان شاء الله، مبينات ان شاء الله، مبينات ان شاء الله، مبينات. صاروا بعاد والله. ان شاء الله مبينات. عليكم، اجوا اجوا اجوا، يلا رجعوا عليكم. ما شاء الله بركة. ما شاء الله راحوا والله، راح. عليكم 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 عليكم. كل ما بصير خليط بالعدان ما شاء الله ان شاء الله بصير مسك، يعني مشان حلاوة الفيديو مو اكتر. والله رجعوا راحوا دخلوا، لانه حلاوة الفيديو بالخاتمة، وان شاء الله خير. اجوا يا شباب، معنا بجي 4 5 اليوم من العدان. شو صار ساعة بكار طلع لي. معنا بجي 4 5، الساعة 6 إلا 3 دقايق. هذا التركي عم بخلطني وبصيح. تفرجوا يا شباب، تفرجوا تفرجوا شلون عم تشرك علي، بخلطني وبصيح. هلا ما بقطع شيء، مو معي 4 5، مو معي 4 5، ما برو معه شيء، برجع بدفش علي. شايفينه يا شباب؟ راحوا 3. لا لا لسه في معهم. شايفينه يا شباب؟ هي راح يأذن المغرب. ها اجوا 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 اجوا. هي طالعين اسطنبول الاسود. ليكن ليكن ليكن. ها معنا بجي 4 5. شايفين يا شباب؟ رجع دفش علي. ها شايفين؟ شايفين 10 طيور عنده، ما فك عني. ها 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 خلطني، رجع خلطني. مو شايف في معي طيور؟ ها شايفين يا شباب؟ هي قدام عينكم، ماني ظلمه. حسبنا الله ونعم الوكيل. الله اكبر الله اكبر، عزة الله. والف ابو احمد، تحياتي. احلى ابو شايف ابو احمد، شايف شلون؟ بعرف هذا السفر. شايف شو عم تشرك علينا؟ معنا والله شفت الداخلات كان جوا على السنة. شفتهم شفتهم؟ لك ليش طلع عندك؟ ايوه ها وشفتني عن جوا مهشي جيت. شايفين يا شباب؟ والله ماني ظلمه. طلع واحد، شايف؟ عم تشرك علينا والله، والله عم تشرك علينا يا ابو احمد. ايه يا شباب، يعني خلص الاذان ومعنا يمكن لا 4 لا 5. على كل هلا ببين نشوف نظبط هذا الفيلم. عم صور، يلا توكلنا على الله. والله بلجيك يا الله. انا محلي هون. بلجيكي خالص، هذا خشن. ايوه خلص. في اشراف هذاك. هو بلجيكي. بلجيكي. بلجيكي بلجيكي. طالع كم واحد؟ لا لا لا، شبكة مرتاحات. لا لا مصاصات. لا مرتاحات بيطلعوا بعد. صح ترى في معه. قاعة فتاة. مع صورة. ايه لا صاحب طابق. يمكن مدبج عتب؟ ما بعرف ايش في اجرام حبك شيء. كان في واحد عتب. معك ثلاثة. طلع طلع طلع، تعال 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 تعال. ايش يا شاي معه؟ طيب خير. صح معه، كان في معه. ايش يا شاي طيب؟ لا لا. كان طالعين جدد بس لا هذا. لا جدد، لا لا مقصوصات مع الوقت. ابو حسين طالع مع الوقت مع حسن؟ ماشي مع الوقت، ماشي. هذا القرقاط يصير كمان. ايه القرقاط ده طالعه. ايه. طيلة. وهذا كمان بيطلع. لا لا ما عاد. طالع. يعني شايفين يا شباب. والله راحوا معه اثنين. ايه راحوا؟ اثنين. واحد واحد. لا هي اثنين. راحوا مع الازرق البلجيكي. شايفين يا شباب. خليه يروح عليه. طيب ابشرك علينا. ايش طالع بليد؟ راحوا عليه. راح على البلجيك الازرق، راح، شايفينه؟ لا يمكن نزم كمان. ايه في ابشرك عليه. ايش طيب، ايش طيب؟ ايش انا اقول له طيب؟ جاء هذا هو البلجيك الازرق، اي هذاك هو. اي والله كواك وراهن وراهن وراهن، ها شايفينه يا شباب، ها وراهن، ها رجع لحق طيورنا. ها هذا هو، هذا اللي وراهن ما ابو احمد، هو هذا هو البلجيكي الازرق. ها ارجع رجع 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 رجع، اي هذا هو. ها رجع لهون. اي هذا هو بلجيكي ازرق ما شاء الله. الله طير ميكن. ما والله راح بعد عنه. حسبنا الله ونعم الوكيل. راح والله، راح مع وجهه. ايش طالع بالايد؟ نصيب. والله شو زمان شي يبين. ايه ايه مسيف، ايه ايه في معه مسيف، ايه والله مسيف مطوق. تعال تعال. ايه مسيف مطوق، ايه هون. قلت لك لو اثر عليهم، كيف؟ دخان اثر عليهم. شايفين يا شباب نحط نص الرد. لا هيك هذيك اخاف نفشله، خليه يقول يجي لهون. هو بينزل بينزل او بينزل. تعال تعال. هذا الطالب اشغل، هو طالب بالكم. تعال. شايفين يا شباب على الزاوية. غلط والله. ايه؟ يعني وين الصفراء؟ عندك ابو حميد طلع؟ نعم. نزل لا تدلل. نزل يا شباب، شايفينه مسيف ازرق. عندك الدرة الصفراء عندك؟ والبرميل فاضي؟ فاضي. هو تحت الهي. تحت. افتح هذيك هلا، فوت عليها عذاب. هنيك في شو اسمه؟ الحديد مدبج. اتاكد اصور. يا عين عليك، ابصور. تمام. وينه؟ ابيض مو. في شيء مدبر، طلع داخل مدبر جنة راح لهني. لا. ما بس امسك جوا، ما بس. طير طير مندوب. ما بس امسكه. اعطيه اعطيه لابو احمد مشان ناخذ له لقطة استراتيجية، اعطيه. ايه فرجيه فرجيه لابو احمد. طب بكار انت على طول تطلع، فرجيه يا ابو احمد. والله عم صور. ايه فرجيه هيك. ايوه طلع هيك زاجل. ايش لابس طلع؟ حمراء. حمراء. جاكيت. بلاكات ولا حزامات؟ حزامات. هذا رزق اليوم يا شباب. ايش اليوم؟ اليوم خميس. اليوم خميس. السلام عليكم، ان شاء الله يعجبكم المقطع. السلام عليكم.